أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، لا إله إلا أنت، ظهر اللاجين وجار المستجيرين وأمان الخائفين. اللهم إن كنت كتبتني عندك في أم الكتاب شقيا أو محروما أو مطرودا أو مقتأ علي في الرزق، فامح اللهم بفضلك شقاوتي وحرماني وطردي واقتتار رزقي، وأثبتني عندك في أم الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا للخيرات، فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل. يمحو الله ما يشاء ويثبت، وعنده أم الكتاب إلهي بالتجلي الأعظم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم، التي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرم، أن تكشف عنا من البلاء والبلواء ما نعلم وما لا نعلم، وأنت به أعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. इसी तरह की मज़ीद इस्लामिक और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल ऑफिशियल दुआ को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन में ऑल का ऑप्शन भी सिलेक्ट कर लीजिए, ताकि आपको फ्यूचर में अपलोड होने वाले तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिल सके।